وسهلا بكم معانا وحلقة جديدة من حلقات برنامجنا داخل أكبر صرح طبي لعلاج العقم من داخل مستشفيات دار الطب. اسمحوا لي ان انا يكون ضيف حلقتي النهارده الاستاذ الدكتور احمد عوض الله، استشاري تأخر الحمل واطفال الانابيب والحقن المجهري. اهلا وسهلا يا دكتور. اهلا بيك. طبعا احنا النهارده عايزه اقول لكم موضوع حلقتنا مختلف تماما. ممكن نكون في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن اطفال الانابيب بتعمق قوي، اتكلمنا عن الحقن المجهري بتعمق جدا، لكن النهارده بقى هنتكلم عن حاجه ثالثه مختلفه عن اطفال الانابيب وكمان مختلفه عن الحقن المجهري. احنا النهارده هنتكلم عن الفحوصات والتحاليل الطبيه اللي هي ممكن تؤدي الى حدوث حمل بدون ما نضطر ان احنا نلجأ الى اطفال الانابيب او الحقن المجهري. بس طبعا بداية يا دكتور اسمح لي ان انا اسال حضرتك، يعني ايه اسباب تأخر الحمل بالنسبة للزوجة؟ بص حضرتك، تأخر الحمل قد يكون سببه الرجل، قد يكون سببه المرأة، قد يكون غير معلوم السبب. تمام. الحاجات اللي غير معلوم السبب يعني الرجل والمرأة سويا مع بعض ومفيش مشاكل في الفحص بتاع الرجل ومفيش مشكلة في الفحص بتاع المرأة. بالنسبة للسيدة، الفحوصات اللي بتتعمل للسيدة الأساسيات هي ما يخص المبيض، ما يخص قناة فالوب، ما يخص تجويف الرحم. المبيض، الفحوصات اللي جوه المبيض هي نمرة 1 كفاءة المبيض، نمرة 2 مخزون المبيض، نمرة 3 حجم المبيض بالموجات الصوتية، نمرة 4 استجابة المبيض للتنشيط أو هل هناك تبويض منتظم عند هذه المرأة من غير أدوية تنشيط أو ولا لا. كفاءة المبيض ومخزون المبيض دول تحاليل دم، وحجم المبيض دي اللي هي الموجات الصوتية اللي بتعمل على البطن أو مهبلية، والاستجابة للتنشيط أو إن السيدة دي عندها تبويض أو لا تبويض، دي برضو بتأتي عن طريق الموجات الصوتية. المبيض المفروض الغرض من وجوده في جسم المرأة هو لا يزيد من أنوثتها أو رجولتها. المبيض ده هو عبارة عن جسم موجود في الحوض لا يتعدى البضع سنتيمترات، يفرز دوريا كل شهر بويضة. البويضة تخرج من سطح المبيض تعوم في الهواء أو تعوم في الفضاء بين المبيض وبين الأنبوبة عشان تدخل داخل قناة فالوب، وتأتي بعد كده الحيوانات المنوية لتتلاقى مع البويضة داخل قناة فالوب. ايه قناة فالوب دي بقى؟ قناة فالوب دي اللي هي المكان اللي بيخرج من، لو احنا تخيلنا ان جسمي هو الرحم، الايدين دول هما قناتين فالوب. قناة فالوب هي جسم مجوف ليها 3 بورشنز او 3 اماكن، كل 2 أو 3 سنتي من قناة فالوب مختلفين في الخواص بتاعتهم وفي صفاتهم التشريحية. قناة فالوب طولها في حدود من 8 ل 10 سنتي. قناة فالوب الغرض منها هو أن يلتقي البويضة والحيوان، هي المجرى اللي بيتقابل فيه البيضة والحيوان المنوي، هي المجرى اللي بتتخصب فيها البويضة، هي المجرى اللي بتنقسم فيها البويضة، هي المجرى اللي بتخرج منه البويضة عشان تعوم جوه تجويف الرحم عشان تلزق على بطانة الرحم. طب شوف يا دكتور الفيديو مع حضرتك برضو تشرح لنا يا ريت. طبعا هو الفيديو ده كما هو يعني اتفقنا مع بعض انه ما يحدث داخل قناة فالوب احنا لا نراه كأطباء، يعني الجنس البشري لا يستطيع ان يرى ما يحدث داخل قناة فالوب، فدي صورة تخيلية تمام للأنبوبة من الداخل، وقناة فالوب بيدخل فيها البويضة. البويضة دي بيجي لها الحيوانات المنوية، وغير معلوم عدد الحيوانات المنوية اللي بيصل إلى البويضة عند السيدة كل شهر قد إيه. ممكن الشهر ده يوصل 20 مليون حيوان منوي يقفوا جنب البيضة، وممكن الشهر الجاي يصل 100,000. وبعدين الحيوانات المنوية دي تفضل تحفر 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 في السطح الخارجي بتاع البويضة بمجموعة من الإنزيمات اللي بتفرزها من الرأس بتاع الحيوان المنوي. في لحظة، شوفي الصورة دي، في لحظة واحدة دخل حيوان منوي واحد فقط. سبحان الله. وفي اللحظة اللي دخل فيها هذا الحيوان المنوي جوه البيضة
وقفت الملايين الاخرى من انها تخترق البويضه. ويبدا يعدي بمجموعه من الاسطح، بقى هو الوحيد دلوقتي اللي جوه البيضه، وبعدين يتقص الديل بتاعه وتظل الجسم بتاعه او الراس بتاعه، ويفتح او يفرقع الراس ديا، ويخرج من الراس دي الصفات الوراثيه بتاعه الحيوان المنوي اللي هي الصفات الوراثيه بتاعه الرجل. تعوم هذه الصفات الوراثيه مع الصفات الوراثيه بتاعه المراه اللي هم 23 كروموزوم بتوع الراجل اللي بيبقوا في راس الحيوان المنوي، 23 كروموزوم بتوع السيده اللي موجودين داخل البويضه، وتبدا تحدث عمليه الانقسامات اللي هي خليتين وبعدين 4 خلايا وبعدين 8 خلايا وهكذا. ويفضل الجنين دون، يعني الملايين اللي احنا بنصرفها على معمل الأجنة من تجهيزات طبية عشان يبقى فيها البيضة والحيوان المنوي دول موجودين، هي موجودة في ال8 سنتي اللي ربنا خلقهم منذ قيام البشرية حتى قيام الساعة. اللي بيحصل عند الست اللي في أمريكا زي اللي بيحصل عند الست في مصر زي اللي بيحصل عند الست في أي حتة في العالم، إنه البويضة دي بتتخصب بالحيوان المنوي وتنقسم، وبعد كده تخرج بقى. بصي المنظر ده، البيضة المتخصبة دي اللي هي بقت عشرات الآلاف من الخلايا، تخرج وتقف عشان تحاول انها تجد مصيرها في الالتصاق على بطانة الرحم. وانا بشبهها بكومة قطن، وانتي قمتي ماسكة بلية وقمتي رامية البلية دي فين؟ في القطن ده، ويبدأ البلية دي تجري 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 تحفر عشان تلزق فين؟ على بطانة الرحم. بعد كده هو اللي هو يبدأ بيه يتكون البيبي والصفات بتاعته بقى، ويبقى عبارة عن جسم وراس ورقبة وهكذا. تمام. برضه دكتور خليني أسأل حضرتك، طيب هل التهابات المهبل بتؤثر على الحيوانات المنوية؟ لا، الالتهابات في بعض الأحيان تؤثر على الحيوانات المنوية، والخواص بتاعت عنق الرحم في بعض الأحيان قد تؤثر على الحيوان المنوي. بس دي يعني الطب القديم قوي، انت عندك التهابات روحي اعملي عمليه القرحه مش عارف ايه، ودي ممكن تكون بتؤثر على عمليه الانجاب. وانا انا كاحمد عوض الله مش مقتنع بانه الالتهابات او الاجسام المضاده اللي موجوده عند عنق الرحم قد يكون لها تاثير على عمليه الانجاب. انا مقتنع بانه احنا اتكلمنا على المبيض واتكلمنا على التبويض واتكلمنا على ازاي نقيس كفاءة المبيض، واتكلمنا على القناة فالوب، واتكلمنا على شكل قناة فالوب من الداخل. هنتكلم بعد كده عن تجويف الرحم، وتجويف الرحم ده هو المكان او الأوضة دي من جوه. احنا بنشوف الأنبوبة عشان ما نلخبطش مع الساده المشاهدين. احنا اتفقنا المبيض في كفاءه المبيض، مخزون المبيض، حجم المبيض، واستجابه المبيض للادويه، او هل هناك تبويض دوري ام لا. الانبوبه بتتفحص ب3 حاجات، يا منظار البطن ان احنا ندخل بكاميرا من البطن عشان نتفرج على الانبوبه ونحقن سوائل من المهبل عشان نشوف السوائل دي بتخرج من الانبوبه، او ان احنا نعمل حاجه اسمها اشعه بالصبغه اللي هي بيها افلام كده نقعد نتفرج على تجويف الرحم من جوه والانابيب من جوه، او ان احنا نعمل حاجه اسمها سونو هيستروجرافي، ان احنا نحقن سائل معين بالموجات الصوتيه ونتفرج على السائل ده بيخرج من تجويف الرحم ثم الانبوبه ثم خارج الانبوبه. بالنسبه لي تجويف الرحم، تجويف الرحم ده هو علمين، علم تشريحي وعلم وظيفي. يعني ايه علم تشريحي يا دكتور وعلم وظيفي؟ تشريحيا تجويف الرحم جيد ام في اعاقات معينه؟ تجويف الرحم جيد يعني في الاشعه بالصبغه اشوف قدامي الاوضه دي الاركان بتاعتها في الاشعه بالصبغه سليمه. اشوف بالموجات الصوتيه بطانه الرحم سليمه. ده اللي اسمه ايه؟ ده اللي هو اسمه الشكل بتاع تجويف الرحم. وظيفيه تجويف الرحم ووظيفيه الانبوبه ما تبانليش الا بحاجه واحده بس، اللي هي ايه؟ ايه بقى؟ ان السيده تحمل.
فممكن تبقى السيده دي عندها البطانه بتاعه الرحم ممتازه جدا وقناه فالوب اكثر من رائعه، ولكن وظيفيا الانبوبه من جوه مش سليمه ووظيفيا بطانه الرحم مش سليمه. العلم دلوقتي بدا يدخل في الجزء بتاع الجسم المناعي، وهل هناك اجسام مضاده، وما هي الاجسام المضاده اللي ممكن تبقى موجوده عند هذه المراه التي تقتل الأجنة أو تمنع الأجنة أو تطرد الأجنة بعد التصاقها من بطانة الرحم. وده علم بقى الحديث فيه يأتي في أيام وليس في دقائق، لأنه تجويف الرحم من الداخل ممكن في بعض السيدات يبقى فيه أجسام مضادة، ولكن ليست عشوائية العلاجات هي اللي هتنقذ الموقف. لأنه هل في أنواع من الأجسام المضادة بتظهر إمتى؟ هل بتظهر قبل لما الجنين ده يخرج من تجويف الرحم من الانبوبه عشان ينزل على تجويف الرحم، ولا هي بتظهر في اللحظه اللي يخرج فيها الجنين ده عشان ينزل على تجويف الرحم، ولا بتظهر بعد التصاق الجنين على بطانه الرحم، ولا بتظهر بعد لما يبدا الجنين ده ينقسم فيه ويبدا يتكون كبيبي جوه تجويف الرحم؟ فهمتي عليك قصدي؟ فالاجسام المضاده دي هو علم منفصل وهو فكر منفصل، وقد يكون هناك سيدات عندهم اجسام مضاده السنه دي والجسم بتاع هذه المراه بعد شويه يبدا يبقى فيه الاجسام المضاده دي بس بنسبه اقل، فبعد كده هذه السيده الحمل يحصل عندها طبيعي. زي بالظبط الناس اللي بيبقى عندهم حساسيه في جلدهم. ايام في انا شخصيا وانا من 20 سنه كان عندي حساسيه شديده جدا في جلدي. دلوقتي انا ما اتغيرتش وزي ما انا وما باخدش علاج، ما بقاش بيجي لي الحساسيه دي في جلدي. نفس الكلام بالنسبه لي طرد الاجنه او الاجسام المضاده اللي ممكن تكون موجوده على تجويف الرحم. ممكن يكون الاجسام المضاده دي لها تاثير سلبي على عمليه انغماس الجنين على تجويف الرحم، وممكن السيده دي الاجسام المضاده دي تبقى حاجه وقتيه وبعد شويه الست دي تعود الى طبيعه الامر مره اخرى. تمام. طب يا دكتور لو ما نيجي نتكلم دلوقتي عن مثلا حجم الرحم، هل حجم الرحم ده ممكن يؤثر على تاخر الحمل؟ طبعا. حجم الرحم او طول الرحم في المتوسط بيبقى في حدود من 7 لحد 11 12 سم. اوكي. في سيدات الرحم بتاعهم بيبقى اصغر من الحجم الطبيعي، في سيدات بيبقى الرحم بتاعهم اكبر من الحجم الطبيعي، وهناك مردود على نسبة حدوث حمل عند هؤلاء السيدات. عشان كده احنا في الشغلانة بتاعتنا دي اللي هي بتاعت الحقن المجهري بنصر دائما قبل لما نبدأ الدورة بتاعت العلاج بتاع الحقن المجهري ان احنا ندخل بحاجة اسمها منظار رحم. لان احنا ما قلناش للسادة المشاهدين الفحوصات اللي بتتعمل للتأكد من جودة او التأكد من تجويف الرحم من الداخل اللي هي الاشعاع بالصبغة ومنظار الرحم. احنا بقى بنعمل منظار الرحم للسيدات اللي بيعملوا حقن مجهري في الشهر او الشهرين او الثلاثه اللي قبل اللي نعمل فيهم حقن مجهري. ليه؟ عشان نشوف تجويف الرحم من الداخل، عشان نقيس طول الرحم من الداخل، عشان نشوف الاماكن التي قد يكون فيها اعاقات داخل تجويف الرحم، عشان نفك التصاقات داخل تجويف الرحم ان وجدت، عشان نشيل زوائد رحميه او نشيل حاجز رحمي او نشيل اورام ليفيه من داخل الرحم، عشان نشوف المكان المناسب الذي قد يكون هو الانسب اللي نزرع فيه الجنين مره اخرى. طب بالنسبه مثلا كمان يا دكتور للغده الدرقيه اللي بيعاني منها ناس كتير جدا، هل برضه بتؤثر على تاخر الحمل؟ بص حضرتك، كل ما هو موجود من هرمونات ليها تاثير على عمليه حدوث الحمل او جوده البويضه او البطانه بتاعه الرحم دي احنا بنحطها في الاعتبار انها ممكن تكون من العوامل المؤثره على الحمل الطبيعي. زي الهرمون بتاع اللبن اللي هو البرولاكتين، زي الهرمونات بتاعه الغده الدرقيه، زي الهرمونات بتاعه الغده النخاميه وهكذا.
طب بالنسبه برضه يا دكتور ان في ممكن تكون ناس كتير بيشتغلوا في عدد من مثلا المصانع او كده، فبيتعرضوا لنوع من المواد الكيماويه، فهل المواد الكيماويه دي ممكن برضه تؤدي في النهايه الى تاخر الحمل؟ ليس بالضروري ان الملوثات البيئيه تكون سبب من اسباب تاخر الانجاب، ولكن الملوثات البيئيه في بعض الناس قد يكون لها تأثير على عملية الإنجاب. وأنا هدي لحضرتك مثلا، إحنا الاثنين قاعدين دلوقتي في الأوضة. الأوضة دي درجة حرارتها عالية. حضرتك قاعدة ومستمتعة بدرجة الحرارة العالية. أنا متضايق من درجة الحرارة العالية. نفس الكلام بالنسبة للخصية. في راجل عسكري واقف في الشارع بياخد له 10-15 ساعة في الوردية بتاعته، ممكن تكون دي بتؤثر سلبيا جدا على عملية التصنيع بتاع الحيوان على حسب نوع تركيبة الجسم يعني. بالظبط. فكل يعني كل على حده مختلف قدرته على التحمل. بالظبط. ايوه. طب برضه يا دكتور يعني في سؤال مهم جدا ممكن يعني يهم كتير من المشاهدين، اللي هي انسب الاوقات لممارسه الجماع عشان تزيد نسبه او فرص الحصول على حمل في النهايه. بص يا حبيبي، زي ما قلنا وبنقول في الحلقات اللي فاتت وبنقول الحلقه دي انه صوابع الايد زي بعض وهكذا التبويض، ولكن في المتعارف عليه متوسط الوقت اللي مفترض انه يحدث فيه جماع هو بين اليوم 10 من بداية الدورة لحد اليوم 17 من بداية الدورة. تمام. وال10 من بداية الدورة يعني أول يوم ينزل على هذه السيدة دم صريح تعد 10 أيام. تعد 10 أيام. أوكي؟ لحد اليوم 17. لحد اليوم 17 من بداية الدورة. تمام. هناك بعض السيدات بيحصل عندهم تبويض في اليوم التاسع، وهناك بعض السيدات بيحصل عندهم تبويض في اليوم ال18، وهناك سيدات الشهر ده هيحصل عندهم تبويض في اليوم ال12، والشهر الجاي في اليوم ال14، والشهر اللي بعديه في اليوم ال13، والشهر اللي بعديه في اليوم ال11. ما بتبقاش منتظمه. واخد بالك؟ صحيح. ده انما خلينا بقى نشوف عمر البويضه داخل جسم المراه قد ايه، وعمر الحيوان المنوي داخل جسم المراه قد ايه. ربنا كرم السيده بحاجتين. كرم السيدة بأن هي بتطلع بويضة واحدة بس في الشهر، وكان قادر على أن يفرز أو تفرز السيدة من المبيض بتاعها عشرات البويضات في الشهر الواحد. تفرز بويضة، ولكن مفترض أن المجموع أو الجزء الأكبر من السيدات بيفرزوا بويضة واحدة فقط في الشهر. أوكي؟ بالنسبة لي البويضة لما بتخرج وتقف في الأنبوبة بتقف لمدة 24 ساعة. تقريبا عمر البويضة 24 ساعة في قناة فالوب. في قناة فالوب. لو ما دخلهاش الحيوان المنوي البيضة دي نعتبريها اختفت. زي بالظبط لما تحطي وردة والوردة دي تلاقيها بعد يومين 3 دبلت، اللي هي تبقى حدوث الدورة الشهرية. لا ليس هو حدوث الدورة الشهرية بعد 24 ساعة من التبويض. لا طبعا لا. حدوث الدورة الشهرية بعد التبويض ب 14 17 يوم تقريبا. تمام. انما السيده دي بعد لما بتطلع البويضه بتفضل قاعده 24 ساعه في الانبوبه. دخلها حيوان منوي مبروك. تمام. ما دخلهاش حيوان منوي اندثرت. تمام. ولا تشوفيها في ولا تشوفيها في الدوره ولا تشوفيها بتنزل ككوره ولا حاجه خالص، دي اختفت. بالظبط. بالنسبه للحيوان المنوي ربنا كرم الرجل بحاجتين، انه الحيوان المنوي عمره في جسم المراه من 3 ل7 ايام، وانه عدد الحيوانات المنويه بالملايين، وكان قادر انه يخلي الرجل يطلع حيوان منوي واحد بس ويبقى بحجم البيضه ويجري ويروح ويقوم خابط البيضه خبطه ويقوم داخل جواها. انما ربنا خلى الرجل المصنع بتاعه يطلع ملايين الحيوانات المنويه عشان الرحله بتاعت الحيوان المنوي من عنق الرحم حتى الوصول الى البويضه هي رحلة شديدة التعقيد، وهي رحلة كرحلة الإنسان إلى القمر، وهي رحلة مليئة بالمعوقات حتى الوصول إلى البويضة، وهي رحلة كلها عظمة وأسرار إلهية لا حصر لها، لأن إحنا لا نعلم حتى هذه اللحظة كم حيوان منوي بيدخل من عنق الرحم ويوصل لتجويف الرحم، وإيه المعوقات اللي ممكن تكون موجودة في عنق الرحم او في تجويف الرحم او في الانبوبه لحد لما الحيوان المنوي يوصل للبيضه. وغير معلوم عدد الحيوانات المنويه اللي بيصل الى البيضه، وغير معلوم جوده الحيوان المنوي ساعه لما بيصل الى البيضه، وغير معلوم
الحيوان المنوي مين اللي هيدخل جوه البيضه، وغير معلوم بعد الصوره اللي احنا شفناها من شويه الحيوان المنوي اللي بيقلع الجاكيت بتاعه دون عشان يخترق البيضه. لما بيدخل جوه البيضه ايه اللي بيحصل؟ ما هو ممكن يدخل وما يقلعش الجاكيت، ايوه، يبقى الراس واقفه والصفات الوراثيه اللي جوه الراس مش خارجه من الراس، يبقى مش هيحصل تقسيم ومش هتحصل انقسامات. انما الحيوان المنوي عمره داخل جسم المراه في حدود من 3 ل 7 ايام. تمام. طب دلوقتي يا دكتور برضو بالنسبه للسيدات اللي بتاخد حبوب منع الحمل وبتيجي بعد فتره هي قررت عاوزه تحمل فلسبب او لاخر بتوقف حبوب منع الحمل، فهل ده ممكن ياثر على تاخر الحمل؟ لا تاثير لكفاءه المبيض او كفاءه السيده في احداث حمل بعد توقف اقراص منع الحمل، بل بالعكس في بعض الدوريات العلميه يقال ان وقف فرصه حدوث حمل في الشهور اللي بعد ايقاف الاقراص بتاعت منع الحمل بتبقى عاليه جدا. طب برضه يا دكتور مثلا هل ممكن يكون تاخر الحمل بيرجع لعوامل وراثيه، يعني بيحصل بالوراثه؟ طبعا هناك مجموعه من الرجال او السيدات عندهم بعض الامراض الوراثيه او بعض الخلل الجيني في تركيبتهم الوراثيه، تلاقي مثلا الكروموزوم نمره كذا ساقط من المكان بتاعه رايح لازق على الكروموزوم في حته ثانيه. الصفات الوراثيه دي في بعض الناس قد تؤثر على عمليه الانجاب، قد تؤثر على جوده البويضه، قد تؤثر على جوده الحيوان المنوي وتركيبه الحيوان المنوي وخواص الحيوان المنوي، قد تؤثر على عمليه الانقسام للاجنه، قد تؤثر على جوده الاجنه، وقد تؤثر على التصاق الاجنه على بطانه الرحم اللي هي كل الدايره بتاعه فلتره الجنس البشري. فهي امراض متعدده وتفحص السيده والرجل في حال وجود حاجتين: يا اجهاض متكرر يا فشل متكرر لمحاولات الحقن المجهري غير مسبب. يفضل ان هؤلاء المجموعتين يروحوا يعملوا تحليل الكروموزومز للرجل والمرأة قبل لما يبدأوا حقن مجهري مرة تانية لو هيعملوه. طب برضه يا دكتور هنتكلم عن الحالة النفسية او الحالة المزاجية للزوجين، هل ده ممكن يؤثر برضه على تأخر الحمل؟ بص حضرتك، احنا الحلقة السابقة او يعني في حلقة من الحلقات تحدثنا على انه الجنين كجنين له سيكولوجية. فاكيد الحيوان المنوي له سيكولوجية، واكيد البيضة ليها سيكولوجية، واكيد الاجنة جوه الانبوبة ليها سيكولوجية. بس الكلام ده كلام كله يعني خيال علمي. انما هل سيكولوجية المرأة او الرجل حاليا في الطب واحنا قاعدين كده ليها تأثير؟ غالبا لا. انما انا مقتنع ان هي غالبا اوكي تمام. طب دلوقتي يا دكتور انا عايزه اكلم حضرتك عن مرض العصر اللي هو السمنه ومدى تأثيرها على فكرة تأخر الحمل. بصي حضرتك، السمنة زي شرب السجاير، زي الملوثات البيئية، زي ارتفاع درجات الحرارة واللي بيعاني منها اغلب الوطن العربي. ليس كل من يعاني من البدانة سوف يكون مصاب بتأخر إنجاب، وليس كل السيدات النحيفات شديدي الخصوبة أو على درجة عالية من الخصوبة. ولكن البدانة في رأيي أنا ليها تأثير سلبي على جزيئة تانية اللي هي جزيئة إيه؟ لو أنا النهاردة وأنا سني 30 سنة ولا 32 سنة ولا زي ما يكون هحمل وأنا وزني 120 كيلو، هولد وأنا وزني كام كيلو؟ بالظبط، لأن اوريدي الحمل بيعمل نوع من الزيادة في الوزن يعني. فده معناه إن أنا هتأثر صحيا وقد أصاب ببعض الأمراض مع الحمل قد يكون لها تأثير سلبي على عملية الحمل من أساسه. تمام. ففي مثل هذه الحالات غالبا احنا بننصح مجموعة من السيدات ان هم ينقصوا الوزن قبل لما يبدأوا العلاج. ولكن لو قلت لي عندك 100 واحدة ست تخان وجم قعدوا يستشيروك نخس قبل لما نعمل العلاج ايا كان العلاج ولا لا، هقول لك 10 منهم هقول لهم روحوا خسوا، وال90 هقول لهم خليكم زي ما انتم. تمام. طب دلوقتي يا دكتور برضو بالنسبة للرجال اللي بيشاهدونا او الازواج اللي بيشاهدونا، ايه هي الفحوصات اللي لازم الراجل يعملها او مطلوب من الراجل انه يعملها عشان يتأكد من سلامته من موضوع تأخر الحمل؟
الركن الأساسي لتأخر الإنجاب هو فحص السائل المنوي. وتحليل السائل المنوي بنجد فيه مجموعة من الأرقام كتير قوي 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 قوي، ولكن الأساسيات هم 4. العدد، ومفترض أن يكون عدد الحيوان المنوي فوق 20 مليون. الحركة، ومفترض الحركة مش الحركة الأمامية، الحركة ومفترض أن تكون الحركة فوق 40 ل 50%. الحركة الأمامية ومفترض أن تكون فوق 40 ل 50%. تمام. وتشوهات الحيوانات المنوية اللي هي شكل الحيوان المنوي شكلا كراس ورقبة وديل لحد 97% مشوهين، دون لا يؤثر على عملية الإنجاب مفترض. ولكن في فرق كبير قوي بين الشكل والمضمون. ممكن يبقى عندي أرقام ممتازة جدا بس مضمون الحيوان المنوي ده ضعيف، وقدرته على الوصول للبيضة مش كويسة، وقدرته على عمل بيبي مش حلوة. ده نمرة 1. نمرة 2، في مجموعة من التحاليل الهرمونية في حال وجود ضعف أو خلل في عملية تصنيع الحيوان المنوي مفترض أنها تتعمل. كل الغدد المؤثرة على عملية تصنيع الحيوان المنوي بيتعمل لها التحاليل بتاعتها. في مجموعة تانية من الرجالة لما بنبقى عندنا شك في انه عنده دوالي او بيبقى عندنا شك في حركة الحيوان المنوي، بنروح نعمل حاجة اسمها موجات صوتية على الخصية عشان نشوف درجة تدفق الدم للأوعية الدموية المغذية للخصية. وفي حال وجود دوالي، في بعض المدارس تفضل